على النبي صاحبي. شي الحولي ديالك، شي الحولي ديالك عام. ها هو موتور، ها كيتعداو عليهم الدراوش. شوفوا ري الحواله خوفانين عندك يديو لهم الحول، بقاو كيديو لهم الحولي صح، هذا بقاو كيديو لهم الحولي صح مساك. شو ما هجموا عليهم مساكن، والله الا حشومه عليهم. هذا بقى كيدير الحولي بالثمن اللي بغى. والله احسن العون. جيتي تشوف ما حرتك الدرويش، ما حرتك اللي كيبيع، ما حرتك الشاري، تعرفش شنو تعمل. دابا اخر باغي يدي الحولي بالثمن اللي عنده، ويا اخر ما باغيش يبيع. الله احسن العون. لا هما واحد ما جوج، الدنيا مرونه دابا، ما حرتهم يحديو يا اخرين اللي عندهم تما. السلام عليكم الاخوان، كما شفتوا في هذا الفيديو الاخوان، شفتوا هذا التعدد ديال هاد الناس، هاد الحقاره هادو. هذا الفيديو هذا بالضبط من مدينة طنجه المغربية. هادو واحد الفلاحة يعني من مناطق مجاوره لمدينة طنجه، داو الخرفان ديالهم او الحواله ديالهم يبيعوهم في مدينة طنجه بمناسبة عيد الاضحى. كما كتشوفوا جاو هاد الناس هادو، يعني هاد الساكن من هاد الناس، يعني من الساكنة اللي ساكنين تما او لا برانيين داخلين تما ولا هادي ما عرفناش بالضبط منين، يعني من بعد غتكشف الامر ديالهم. كتشوفوا هاد الناس جاو بغاو ياخذوا هاد الخرفان او هاد الحواله الصحة بزز، يعني بلا فلوس. تشوفوا هاد الفلاح مسكين مشى كيترزق الله، جاو هما بغاو يتعداو عليه. لذلك من هاد المنبر كنطالبوا السلطات المحلية لمدينة طنجه وكذلك الامن الوطني باش ياخذ التدابير اللازمة في هاد الناس الحقاره هادو اللي كيتعداو على الناس. وكتشوفوا كيضربوا السيد قدام باه وقدام الناس. كما شفتوا كلشي منقول في الفيديو، يعني يجب محاسبه هاد الناس هادو باش يكونوا عبره لوحدين اخرين. هاد الامر هذا كيتكرر بزاف في المدن المغربية، حنا ما كنقصدوش مدينة طنجه بالضبط ولا هذه، يعني هما بزاف هادشي وقع بزاف في سنوات قبل وحتى في هاد السنة بالضبط. ربما كاين واحد الفيديو راه منقول من مدينة مكناس كذلك. كتشوفوا التعدد ديال هاد الناس هادو. حنا ما كنقصدوش الساكنه، الناس اللي مربيين او مأصلين، حنا كنهضروا على هاد الناس الشمكاره او الحقاره اللي كيمشي يتحشش ولا يعلم الله شنو، كيجي في الاخر كيتعدى على واحد الانسان درويش اللي مشى كيترزق الله. لذلك كنتمناو الاخوان تعموا ال partage باش هاد الناس يتشدوا، والله يدير تاول ديال الخير.